باش الناس ما يتخلعوش، هذا الانذار ديال الطوارئ كيديروه مثلا هنا في اوروبا في حاله مثلا كان شي زلزال جاي، كيعرفوا يعني في الدقيقة الاخرى كيعرفوا راه القضية غادي تكون، ولا شي فيضان ولا شي حاجة مثلا طاريه في شي بلاصة بعيدة اللي انت ما تسقش الخبر. هذاك الانذار كيعاون ان الناس يشدوا احتياط ديالهم، اللي غادي يشاد الطريق يوقف ويرجع، او المهم كيعرفوا بالضبط شنو واقع. اما على هادشي اللي واقع في اوروبا ولا اللي واقع في الشرق الاوسط، بصح دار بزاف المشاكل، وحتى في مثلا في السلع اللي جاية من الشينوا توقفات، وكاين اللي ولات غالية تزاد فيها الثمن لان الطريق تبدلات. المهم كاينين حوايج واقعين دابا حاليا صعبوا الامور، فبالتالي بزاف المنتوجات غادي تغلى. داكشي علاش الواحد خصو يرد البال في مصروف، يعني الا كنتي كتشري حوايج بزاف كنتي رد البال، خلي عندك الكاش ضروري يكون عندك، ما تحطش في البنكه. ورد.